السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. هذا عندنا سؤال من أحد الإخوة المتابعين، نسمع السؤال ونعطوه الجواب إن شاء الله. السلام عليكم، صحة رمضانكم عمي مختار. بغيت نقول لك راني نسمع حس من الجهة هذه، حس بصح ما على باليش. عاود البراد فورس، عاود الروتيل، عاود لي سيلان بلوك، بصح نسمع الصوت هنا على باليش. سيرتو كاين براكي الجهة هذه هكذا نسمع شغل طبقبيق من الجهة هذه. من الجهة هذه خاصة من الجهة هذه صوت طبقبيق. من ذاك خبيط. زدت ديتها للميكانيكي، قال لي الطاسوات ملاح، امورتيسور مليح. ما باليش راك تسمعوا. تسمع الصوت الجهة هذه. واحد قال لي لاباك تاع اسيستي، باسكو هذه عندها لاسيستي. اللي فحصها قال لي ماشي زعما لاباك، زاد فحصها واحد اخر قال لي لاباك. والله ما على بالي شكون فيهم. واحد قال لي لاباك، واحد قال لي ماشي لاباك، باسكو فحصت كلش، يعني عاودتهم كيما لي زومبو، كيما الروتيل، كيما تو بعد ما سمعنا منه السؤال نعطوه الجواب إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. هو عنده صوت محيره في السيارة، من أمام ولا من خلف، مش واضح بالضبط. الصوت هذا يعني يقول أنا غيرت عدة حاجات في السيارة وباقي الصوت زي ما هو. ما هو تو ما وضحليش يعني الصوت وين بالضبط، لكن يعني حتى ولو كان من قدام ولا حاجة كان المفروض يحط الجوال أو البورتابل في مكان معين يكون بلاستيك ويسمعني الصوت أكثر. لكن حسب خبرتي استنتجت أن الصوت موجود من الأمام، في اللافونتران نقولوا احنا، في العفشة الأمامية. وفي العفشة الأمامية وين موجود في الكاردون، في السيمياس، في الكوبلر. أنا حاسس أن الكاردون شيح من الجريس، السفلين بتاعه شيحين، كي يدور ويعمل الصوت هذاك، كي يبدأ شيح تبدأ السفلية، حتى السفلية مش مقطعة، أحيانا تبدأ فيه نقبة صغيرة في السفلية، يعني في الغطاء بتاع هذاك الكورازيون بتاعه، يخرج الشحم كله يخرج وما يفيقش بهم ولها. فأنا يعني نقول لك حاول تفك الكاردونات الاثنين وتهزهم الكاردونيست ويفك السفلي ويشوف فيهم جلس ولا لا، ويشحمهم، يعاود يشحمهم ويرجعهم. هذا اللي استنتجته أنا، لأن الصوت مش واضح. إذا كان النتيجة صحيحة صور لنا وقول لنا، وكان النتيجة مش صحيحة هذا كيف صور لنا وقول لنا باش نفهم الموضوع.
واذا كانت تقدر تربط البورتابل في البطارية او في مكان معين قريب للمكان الصوت اللي انت شك فيه يكون افضل. حتى الصوت برك انا نجم نفرق منه. وممكن يكون ايضا في الرولمون تاع العجلة، يعني الرولمون تاع الروم قدام او من تالي، او ساعات العكس تسمع باليمين هو في اليسار وهو اليسار باليمين. الرولمون يعمل الصوت هذايا والكاردون يعمل الصوت هذايا. الكولية الكبيرة والكولية الصغيرة. ونحو السفلي من مكانه. طبعا مسحنا الجراس القديم هذاك، نحوه الماء، نعملوا له شحم جديد، طلوا عليها. شوف الواحدة ايش مكسرة ولا حاجة، ايش مشعورة ولا كاش حاجة ما تبانش ساعات الا ما تنضاف من الجراس نبس عليها. صبر مروات. ننظفوه نمسحوه على قاعدة، بتجي خدمة نظيفة ما يدخلش التراب مرة أخرى وما نخسروش. هكاك بالطريقة هذه نربحوا كاردون كامل. نظفه لما الصديد اللي فيه هذاك. شوفوه ما شاء الله يعني نضاف ولا كأنه جديد. تو باش يجيب له الجراس نتاعو شحم ويجيب له السفلي اللي هي المقطع. نشوفوها منين تقطعت هذه، شوفوه كيف تقطع. احيانا لو يمشي به الانسان لان الكاردون يتكسر وما يفيقش. ديما الانسان ماذا به يطل على جهه الكاردون، فماش تضييع جراس ولا حاجه. اذا كان فما تضييع شحم ولا حاجه يعرف اللي عنده سفلي تقطعت. يعني خاص مش شحم اللي يجي حطوه، لا، الانسان يرد بدل. لازم الانسان ياخذ احتياطه باش ما تتعباش على الاخر، تولي وقتها ما عادش تقاوم في اول دوره ولا حاجه ترشق. مش ركبوا السفلين، ركبنا السفلي. اذا كان فما زيت ننزلوا عليها يخرج من الجنب واحده. لازم نحركوها يمين يسار على الاخر، نشوفوا الجراس يخرج ولا لا، الشحم يخرج ولا لا. نشوفوا توا تركيب الكولية عندها بان سبيسيال، مش فلاحي هكاك، عندها بان سبيسيال. شفتوها كي تجي باش تكبس هي وحدها وتنزل باش مرة جاية باش ما تخرج. شفتوها كيش تعمل، يعني عندها طريقة خاصة تكبس وحدها. نزيدوها واحدة أخرى من فوق. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.